ما اسمك؟ اسمي أسيل. وأنت، ما اسمك؟ اسمي جون. ما اسمك؟ اسمي أسيل. وأنت، ما اسمك؟ اسمي جون. كم عمرك؟ عمري 30 سنة. وأنت كم عمرك؟ عمري 20 سنة. كم عمرك؟ عمري 30 سنة. وأنت كم عمرك؟ عمري 20 سنة. من أين أنت؟ أنا من الأردن. ومن أين أنت؟ أنا من أمريكا. من أين أنت؟ أنا من الأردن. ومن أين أنت؟ أنا من أمريكا. كيف حالك؟ بخير، شكرا. وأنت كيف حالك؟ الحمد لله، أنا أيضا بخير. كيف حالك؟ بخير، شكرا. وأنت كيف حالك؟ الحمد لله، أنا أيضا بخير. ماذا تعملين؟ أنا أدرس اللغة العربية. وأنت، ماذا تعمل؟ أنا طالب وأدرس اللغة العربية. ماذا تعملين؟ أنا أدرس اللغة العربية. وأنت، ماذا تعمل؟ أنا طالب وأدرس اللغة العربية. هل لديك إخوة أو أخوات؟ نعم، لدي أخوات. وأنت، هل لديك إخوة أو أخوات؟ نعم، لدي أخ واحد. هل لديك إخوة أو أخوات؟ نعم، لدي أخوات. وأنت، هل لديك إخوة أو أخوات؟ نعم، لدي أخ واحد. ما لونك المفضل؟ لوني المفضل هو البنفسجي. وأنت، ما لونك المفضل؟ لوني المفضل هو الأحمر. ما لونك المفضل؟ لوني المفضل هو البنفسجي. وأنت، ما لونك المفضل؟ لوني المفضل هو الأحمر. متى يوم ميلادك؟ يوم ميلادي في شهر أبريل. وأنت متى يوم ميلادك؟ يوم ميلادي في شهر ديسمبر. متى يوم ميلادك؟ يوم ميلادي في شهر أبريل. وأنت متى يوم ميلادك؟ يوم ميلادي في شهر ديسمبر. أين تعيشين؟ أعيش في شمال المدينة. وأنت، أين تعيش؟ أعيش في وسط المدينة. أين تعيشين؟ أعيش في شمال المدينة. وأنت، أين تعيش؟ أعيش في وسط المدينة. منذ متى وأنت هنا؟ أنا هنا منذ 2 سنين. وأنت؟ أنا هنا منذ سنة تقريبا. منذ متى وأنت هنا؟ أنا هنا منذ 2 سنين. وأنت؟ أنا هنا منذ سنة تقريبا. هل تحبين العيش هنا؟ نعم، الجو لطيف. وأنت، هل تحب العيش هنا؟ نعم، أستمتع بالحياة هنا. هل تحبين العيش هنا؟ نعم، الجو لطيف. وأنت، هل تحب العيش هنا؟ نعم، أستمتع بالحياة هنا. هل زرت البتراء من قبل؟ لا، لم أزر البتراء. وأنت، هل زرت البتراء من قبل؟ نعم، زرت البتراء العام الماضي. هل زرت البتراء من قبل؟ لا، لم أزر البتراء. وأنت، هل زرت البتراء من قبل؟ نعم، زرت البتراء العام الماضي. ماذا فعلت أمس؟ ذهبت إلى العمل. وأنت، ماذا فعلت أمس؟ بقيت في المنزل. ماذا فعلت أمس؟ ذهبت إلى العمل. وأنت، ماذا فعلت أمس؟ بقيت في المنزل. ماذا ستفعلين غدا؟ سأذهب للتسوق. وأنت، ماذا ستفعل غداً؟ لدي اجتماع عمل. ماذا ستفعلين غدا؟ سأذهب للتسوق. وأنت، ماذا ستفعل غداً؟ لدي اجتماع عمل. لماذا أنت هنا؟ أنا هنا للعمل. ولماذا أنت هنا؟
أيضا للعمل. لماذا أنت هنا؟ أنا هنا للعمل. ولماذا أنت هنا؟ أيضا للعمل. كيف كان يومك؟ جيد، شكراً. وكيف كان يومك؟ متعب قليلا. كيف كان يومك؟ جيد، شكراً. وكيف كان يومك؟ متعب قليلا. هل أنت جائعة؟ أنا جائعة قليلاً. وهل أنت جائع؟ نعم، أنا جائع جدا. هل أنت جائعة؟ أنا جائعة قليلاً. وهل أنت جائع؟ نعم، أنا جائع جدا. هل تريدين الخروج؟ نعم، فكرة جيدة. هل تريد الخروج؟ نعم، أنا مستعد. هل تريدين الخروج؟ نعم، فكرة جيدة. هل تريد الخروج؟ نعم، أنا مستعد. هل يمكنني مساعدتك؟ لا، شكراً. كل شيء على ما يرام. وأنت، هل تحتاج المساعدة؟ لا، شكرا لك. هل يمكنني مساعدتك؟ لا، شكراً. كل شيء على ما يرام. وأنت، هل تحتاج المساعدة؟ لا، شكرا لك. أين ولدت؟ ولدت في عمان. وأنت، أين ولدت؟ ولدت في مدينة نيويورك. أين ولدت؟ ولدت في عمان. وأنت، أين ولدت؟ ولدت في مدينة نيويورك. ما اسم والدتك؟ اسم والدتي مريم. وأنت، ما اسم والدتك؟ اسم والدتي فاطمة. ما اسم والدتك؟ اسم والدتي مريم. وأنت، ما اسم والدتك؟ اسم والدتي فاطمة. هل سافرت وحدك من قبل؟ نعم، سافرت وحدي مرة واحدة. وأنت؟ نعم، سافرت وحدي عدة مرات. هل سافرت وحدك من قبل؟ نعم، سافرت وحدي مرة واحدة. وأنت؟ نعم، سافرت وحدي عدة مرات. من هذا؟ هذا صديقي. ومن هذه؟ هذه صديقتي. من هذا؟ هذا صديقي. ومن هذه؟ هذه صديقتي. إلى أين أنت ذاهبة؟ أنا ذاهبة إلى المكتبة. وإلى أين أنت ذاهب؟ أنا ذاهب إلى السوق. إلى أين أنت ذاهبة؟ أنا ذاهبة إلى المكتبة. وإلى أين أنت ذاهب؟ أنا ذاهب إلى السوق. متى وصلت؟ وصلت صباحاً. ومتى وصلت أنت؟ وصلت قبل ساعة. متى وصلت؟ وصلت صباحاً. ومتى وصلت أنت؟ وصلت قبل ساعة. هل أنت متزوجة؟ لا، أنا عزباء. هل أنت متزوج؟ لا، أنا أعزب. هل أنت متزوجة؟ لا، أنا عزباء. هل أنت متزوج؟ لا، أنا أعزب. هل لديك أطفال؟ لا، ليس لدي أطفال. هل لديك أطفال؟ ليس بعد. هل لديك أطفال؟ لا، ليس لدي أطفال. هل لديك أطفال؟ ليس بعد. ماذا تحبين أن تفعلي في وقت الفراغ؟ أقرأ الكتب في وقت الفراغ. وأنت، ماذا تفعل في وقت الفراغ؟ ألعب كرة القدم. ماذا تحبين أن تفعلي في وقت الفراغ؟ أقرأ الكتب في وقت الفراغ. وأنت، ماذا تفعل في وقت الفراغ؟ ألعب كرة القدم.
هل تتحدثين لغات أخرى؟ نعم، أتحدث الإنجليزية. هل تتحدث لغات أخرى؟ نعم، أتحدث الفرنسية. هل تتحدثين لغات أخرى؟ نعم، أتحدث الإنجليزية. هل تتحدث لغات أخرى؟ نعم، أتحدث الفرنسية. هل تحبين السفر؟ نعم، أحب السفر كثيراً. وأنت، هل تحب السفر؟ نعم، أنا أيضا أحب السفر. هل تحبين السفر؟ نعم، أحب السفر كثيراً. وأنت، هل تحب السفر؟ نعم، أنا أيضا أحب السفر. ما هي هوايتك؟ هوايتي الرسم. وأنت، ما هي هوايتك؟ أحب العزف على البيانو. ما هي هوايتك؟ هوايتي الرسم. وأنت، ما هي هوايتك؟ أحب العزف على البيانو. ما هو طعامك المفضل؟ أحب المنسف. وأنت، ما طعامك المفضل؟ أفضل المقلوبة. ما هو طعامك المفضل؟ أحب المنسف. وأنت، ما طعامك المفضل؟ أفضل المقلوبة. هل تشاهدين الأفلام؟ أحياناً أشاهد الأفلام الوثائقية. وأنت، هل تشاهد الأفلام؟ أنا أفضل الأفلام الكوميدية. هل تشاهدين الأفلام؟ أحياناً أشاهد الأفلام الوثائقية. وأنت، هل تشاهد الأفلام؟ أنا أفضل الأفلام الكوميدية. هل يمكنني أن أطرح سؤالاً؟ طبعاً، تفضل. هل يمكنني أن أطرح سؤالاً؟ طبعاً، تفضل. كيف أصل إلى السوق؟ اركب الحافلة وانزل في موقف وسط المدينة. كيف أصل إلى السوق؟ اركب الحافلة وانزل في موقف وسط المدينة. هل هذا المقعد مشغول؟ لا. هل تود الجلوس؟ نعم، شكراً. هل هذا المقعد مشغول؟ لا. هل تود الجلوس؟ نعم، شكراً. هل أنت متأكدة؟ نعم، أنا متأكدة. هل أنت متأكد؟ بالتأكيد. هل أنت متأكدة؟ نعم، أنا متأكدة. هل أنت متأكد؟ بالتأكيد. كيف الطقس غداً؟ الطقس مشمس غداً. كيف الطقس غداً؟ الطقس مشمس غداً. كيف نقول I love you بالعربية؟ نقول بالعربية: أحبك. كيف نقول I love you بالعربية؟ نقول بالعربية: أحبك. هل يمكنك إعادة ذلك؟ بالطبع. نقول بالعربية: أحبك. كيف نقول thank you بالعربية؟ نقول بالعربية: شكراً. كيف نقول thank you بالعربية؟ نقول بالعربية: شكراً. كيف نقول welcome بالعربية؟ نقول بالعربية: عفواً. كيف نقول welcome بالعربية؟ نقول بالعربية: عفواً. هل تفهمين؟ نعم، أنا أفهم. هل تفهم أنت؟ لا، لا أفهم. هل تفهمين؟ نعم، أنا أفهم. هل تفهم أنت؟ لا، لا أفهم. كيف تشعرين؟ أشعر بالراحة. وأنت كيف تشعر؟ أنا مرتاح أيضاً.
كيف تشعرين؟ أشعر بالراحة. وأنت كيف تشعر؟ أنا مرتاح أيضا. هل أنجزت واجبك؟ نعم، أنهيته أمس. وأنت، هل أنجزت واجبك؟ تقريبا سأكمله الليلة. هل أنجزت واجبك؟ نعم، أنهيته أمس. وأنت، هل أنجزت واجبك؟ تقريبا سأكمله الليلة. ما خططك لعطلة نهاية الأسبوع؟ سأخرج مع أصدقائي. وأنت، ما خططك لعطلة نهاية الأسبوع؟ سأزور أسرتي. ما خططك لعطلة نهاية الأسبوع؟ سأخرج مع أصدقائي. وأنت، ما خططك لعطلة نهاية الأسبوع؟ سأزور أسرتي. هل تعرفين خليل؟ نعم، هو قريبي. وأنت، هل تعرف خليل؟ نعم، نحن نعمل معا. هل تعرفين خليل؟ نعم، هو قريبي. وأنت، هل تعرف خليل؟ نعم، نحن نعمل معا. ما نوع الموسيقى التي تحبينها؟ أحب الموسيقى الهادئة. ماذا عنك؟ أنا لا أستمع إلى الموسيقى. ما نوع الموسيقى التي تحبينها؟ أحب الموسيقى الهادئة. ماذا عنك؟ أنا لا أستمع إلى الموسيقى. هل أنت طالبة في الجامعة؟ نعم، أنا طالبة في الجامعة وأدرس الماجستير. هل أنت طالب في الجامعة أيضاً؟ نعم، أنا طالب في الجامعة أيضا. هل أنت طالبة في الجامعة؟ نعم، أنا طالبة في الجامعة وأدرس الماجستير. هل أنت طالب في الجامعة أيضاً؟ نعم، أنا طالب في الجامعة أيضا. هل لديك حيوان أليف؟ نعم، عندي سمكتان. وأنت، هل لديك حيوان أليف؟ نعم، لدي كلب وقطة. هل لديك حيوان أليف؟ نعم، عندي سمكتان. وأنت، هل لديك حيوان أليف؟ نعم، لدي كلب وقطة. هل تستطيعين القيادة؟ نعم. وأنت، هل تستطيع القيادة؟ طبعا، لدي رخصة. هل تستطيعين القيادة؟ نعم. وأنت، هل تستطيع القيادة؟ طبعا، لدي رخصة. Hit like and subscribe to the Arabic Coach and join the journey of learning Arabic with clarity and confidence.